على الطريق. C'est une catastrophe هذه. لا، انا autant que je suis mécanicien، la suspension نعاود لها زوج خطرات في العام، هذا رزقي. لا، autant que mécanicien، ما نهضرش على الاخرين. راكم مقترحين هذه؟ مقترحين كأولوية. هذا واش عندنا. معليش، دوك نشوفوا، معليش. السلام عليكم. سهل، ما عدا هذا خلاص. انا راكم ملاح. الحمد لله. الحمد لله، ربي يعاونك. الله يسلمك.